إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو رقم 45 من سلسلة تعليم اللغة الإيطالية للمبتدئين. هذا الحوار هذا قصير ساهل، تيدور بين الأم والابن ديالها في الصباح. إذا المرأة كتكلم، كاينة في الكوزينة، والدري غادي يفيق غادي يتكلم معاه. Sono in cucina، sono in cucina. Sono هي أنا، in في، cucina هي المطبخ. Sono in cucina، أنا في الكوزينة. رددوا معي: sono in cucina، sono in cucina. حاولوا ترددوا بصوت مرتفع مسموع. وبالنسبة للمبتدئين إخواني أخواتي، هذا الفيديو هذا راه غادي يتعاود إن شاء الله بحول الله في العشية في المباشر ديال التيك توك. اذا الا شفتي الفيديو كي صنتي مزيان وعاودتي في العشيه، راه هاد الكلمات وهاد الجمل اللي غتشوفها هذا غادي تحفظهم، ما غتنساهمش. علاش؟ لانك عاودتيهم بحال حفظتيهم. اوكي. La colazione è pronta. اذا الام كتقول لولدها، la mamma dice al suo figlio: la colazione. La colazione هي الفطور، يعني الفطور. La colazione، la colazione è هي pronta. Pronta يعني موجودة، prêt. La colazione è pronta. رددوا معي: la colazione è pronta، la colazione è pronta. تقول بها la colazione zione، la colazione è pronta. اذا بطبيعه الحال اول حاجه كتقول الام لولدها في الاول هي سير تغسل، سير تغسل، ولا واش غسلتي. هنايا عندنا واش غسلتي، واش غسلتي. Ti sei lavato، ti sei lavato. Ti يعني انت، انت. Ti sei lavato، ti sei lavato. علاش درنا ديك ti؟ لان ال verbe pronominale، فعل انعكاسي. رددوا معي: ti sei lavato، ti sei lavato، ti sei lavato. هنا لا كانت تتكلم مع ولدها، كانت تتكلم مع بنتها غتقول لها ti sei lavata. Ta ta a حيت مؤنث، femminile. رددوا معي: ti sei lavata، ti sei lavata. انت لا قالت لك الام ديالك هكذا غادي تجاوبها، غتقولها mi، mi يعني انا، mi sono lavato، mi sono lavato بمعنى راني غسلت، او mi sono lavata، mi sono lavata. اوكي. الولد كيجاوب، il figlio risponde: ancora no، ancora no، بمعنى ليس بعد، يعني مازال، مازال. Ancora no، ancora no كنعنيو بها مازال. رددوا معي: ancora no، ancora no. ديك no عندها المعنى ديال لا، لا. Ancora مازال، يعني بحال بغيتي تقول لا مازال. واش غسلتي؟ لا، no مازال، non ancora، لكن خصك تقول non ancora. اذا في هذه الحاله الام ديالو كتقول ليه غسل بعدا، غسل بعدا، يعني غسل اولا، غسل. Lavati prima. Lavati، ti، ti يعني انت. Lavati prima. رددوا معي: prima هي اولا. Lavati prima، lavati prima. اللي بغيتي تقول مثلا انا اغسل، انا اغسل، كتقول mi lavo، mi lavo. انا كنغسل، mi lavo. من بعد كتقول له caffè o tè؟ Caffè o tè؟ Caffè قهوة، o أو، أو يعني قهوة، ولا هي ديك o، tè يعني أتاي، الشاي. رددوا معي: caffè o tè، caffè o tè. Cappuccino e cornetto، cappuccino e cornetto. ديال الولد بغى الكابوتشينو او كرواسون، cornetto. رددوا معي: cappuccino e cornetto، cappuccino. Attenzione، cappuccino، cappuccino ماشي كابوتشينو، cappuccino e cornetto، cornetto. ملي كيسالي كتقول له واش ساليتي، واش ساليتي من الماكله، هل انتهيت من الاكل؟ Hai finito، hai finito، hai finito يعني واش ساليتي، واش ساليتي، هل انتهيت. Hai finito di mangiare، di mangiare يعني من الاكل، من الماكله، ساليتي من الماكله. Hai finito di mangiare، hai finito di mangiare. رددوا معي: Hai finito di mangiare، hai finito di mangiare. Ho finito، ho finito لقد انتهيت، يعني كيقول يجاوبها كيقول ساليت، انتهيت، ساليت. Ho finito. رددوا معي: ho finito، ho finito. Hai finito، hai finito ساليتي، هل انتهيت؟ Hai finito. Sì نعم. Ho finito، ho finito. Piove molto، piove molto إنها تمطر كثيرا. Piove هي كتصب، كتصب، حنا كنهضروا على الشتاء. Piove ماذا؟ Molto، molto كثيرا، بزاف، كتصب الشتاء بزاف. Piove molto. رددوا معي: piove molto، piove molto. يمكن أن نقول sta piovendo، sta piovendo يعني راه كتصب، sta piovendo. إذن في هذه الحالة هذه الأم كتقول له البس الكبوت ديالك، ارتدي معطفك، يعني البس الكبوت ديالك لأن الشتاء كتصب. Mettiti il cappotto، mettiti، mettiti هي عندها المعنى ديال البس. Mettiti il cappotto، mettiti il cappotto. Ciao mamma، ciao mamma. اذا الدري ملي غادي يخرج غادي يقول لها بسلامه، بسلامه هي تشاو. هاد تشاو كنقولها ملي كنتلاقاو مع شي واحد وملي كنتفارقوا معاه. OK، ciao mamma، الى اللقاء، عندها المعنى ديال الى اللقاء ماما. يمكن لينا كنقولوا العباره الاخرى ديال ciao arrivederci، نعاود ما نقولوا تشاو نقولوا arrivederci، arrivederci، لكن تشاو حتى هي مقبوله. الام كتقول له hai dimenticato، hai dimenticato بمعني راه نسيتي. Hai dimenticato لقد نسيت. Hai dimenticato. رددوا معي: hai dimenticato، hai dimenticato، hai dimenticato. ملي كنقول انا نسيت، انا ho dimenticato، ho dimenticato. الولد ديالو كيقول لها ماذا، اشنو، اشنو، che cosa، che cosa. رددوا معي: che cosa، che cosa، che cosa. يعني بحال الا قال لها اشنو نسيت، اشنو نسيت. بغيتي تزيد نسيت غادي تقول che cosa ho dimenticato، che cosa ho dimenticato، ho dimenticato يعني نسيت، اشنو نسيت. اذا الام ديالو كتقول له المضل ديالك، يعني نسيتي المضل ديالك، المضل ديالك. Il tuo ombrello، il tuo ombrello. رددوا معي: il tuo يعني ديالك، ombrello هو المضل. Il tuo ombrello، il tuo ombrello. يمكن نقولها عاوتاني بطريقة أخرى. راك نسيتي، راك نسيتي. Hai dimenticato، hai dimenticato، راك نسيتي. ماذا؟ Il tuo ombrello، il tuo ombrello، نسيتي المظل ديالك. اخواني اخواتي، موعدنا العشية في التيك توك، في المباشر ديال تيك توك. تنساوش، جزاكم الله خيرا، ديروا لنا les likes. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.